إشراقة. أهلا ومرحبا بكم مستمعينا الأحبة، وفي إشراقتنا لهذا الصباح: النية الصالحة تصلح شأن المؤمن وتجعله يعمل كل عمل من أجل آخرته يبتغي فيه وجه الله. حديثنا في هذا الصباح الجميل عن إصلاح النية مع ضيفنا فضيلة الشيخ الدكتور رضوان بن حسن الرضوان، الداعية والباحث الشرعي. دكتور رضوان، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، وأسعد الله صباحك بكل خير. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته، وأسعد الله صباحك وصباح المستمعين بكل خير وصحة وعافية. حياكم الله دكتور رضوان. يعني نحن في هذا الصباح الجميل مع إشراقة هذا الصباح نتحدث عن إصلاح النية. نعم، لا شك أنه حديث عظيم، نحمد الله جل وعلا ونثني عليه بما هو أهله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أسأل الله أن يجعل هذا اليوم يوما مباركا، وأن يجعل هذا الصباح ونحن نتكلم عبر هذا الأثير أن يكون ما نقوله حجة لنا لا حجة علينا، إنه على كل شيء قدير. النية محلها القلب، فالقلب يصلح بصلاح النية ويفسد بفسادها. والنية وردت في ألفاظ في السنة المطهرة وكذلك في القرآن الكريم، ترد مرة بلفظ الإرادة وبلفظ الابتغاء وغير ذلك من الألفاظ. والنبي صلى الله عليه وآله وسلم في الحديث المعروف المشهور الذي أعده كثير من العلماء ربع الإسلام، ومنهم من أعده ثلث الإسلام، ومنهم من أعده نصف الإسلام، قول النبي صلى الله عليه وسلم: إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. هذا الحديث العظيم عول عليه أهل العلم وبنوا عليه الأعمال، وعرفوا من هذا الحديث العظيم أن الأعمال لا تقوم إلا بالنوايا، ولا يعتد بها ويعتبر بها إلا بحسب النوايا والمقاصد. والنية كما عرفها العلماء هو أن يطلب العبد، أو هي أن يطلب العبد ما عند الله، وأن يبتغي ما دعاه الله إلى ابتغائه عنده. فمتى كانت نية العبد النية التي ترضي الله في طلب الأجر من الله وفي الإخلاص لله وفي ابتغاء من عند ما عند الله جل وعلا، فتلك نية صالحة. والعلماء رحمهم الله قد بيّنوا أهمية صلاح النية من أجل أن تصلح الأعمال. ولذلك مما يروى عن ابن حيان رحمه الله أنه قال: النية ملاك الأعمال، فبصحتها تصح وبفسادها تفسد. وأيضا من الآثار المعروفة: لا صلاح للقلب إلا بصلاح الأعمال، ولا صلاح للأعمال إلا بصلاح النية. والإمام النووي عليه رحمة الله له كلام جميل يقول: النية معيار الأعمال لتصحيحها، فإن كانت صالحة صلحت الأعمال، وإن كانت فاسدة فسدت الأعمال. يعني قد يصلي الإنسان والنية فاسدة، نسأل الله السلامة والعافية، فليس له من تلك الصلاة إلا التعب والنصب. وفي كذلك مما يروى أن العلماء رحمهم الله كانوا إذا التقوا تواصوا بثلاث، وإذا غابوا كتب بعضهم إلى بعض، وهي أن من أصلح سريرته أصلح الله علانيته، ومن أصلح ما بينه وبين الله أصلح ما بينه وبين الناس، ومن أصلح آخرته كفاه الله أمر دنياه. وكذلك مما يروى: إذا صلحت الضمائر غفرت الكبائر، وإذا عزم العبد على ترك الآثام جاءته الفتوح، أي يفتح الله عليه بمفاتيح الخير من أنواع الأعمال الطيبة بسبب صلاح نيته. ولابن القيم رحمه الله كلمة جميلة يقول عليها أو يقول بها: المعول عليه في النوايا والمقاصد والإرادات النية، فهي الإكسير الذي يقلب نحاس الأعمال ذهبا، ويقلب ذهبها خبثا، نسأل الله السلامة والعافية. فمن الآثار كذلك التي ذكرت ويصح أو يستأنس بها في هذا المقام، قالوا: لا تكن وليا لله في الظاهر وعدوا لله في الباطن. فإصلاح النية أساس الخير كله، والنية الصالحة هي روح الأعمال ولبها وقوامها، وهي الخير كله. فإن المؤمن يبلغ بنيته الصالحة مبلغا عظيما من الخير والقبول عند الله عز وجل. وكما يقول العوام: النية مطية. فالمطلوب يا إخواني الكرام إصلاح النوايا والمقاصد، وإلا حصل من الخراب والفساد والضياع ما لم يكن في الحسبان.
ولعظمة هذا الحديث الذي سمعتموه إنما الأعمال بالنيات، الإمام الشافعي يقول ينبغي أن يعقد على هذا الحديث 70 بابا من أبواب الفقه. ولو كان العلماء يعني قديما اهتموا بهذا وحرصوا عليه، لأنهم يعرفون أثر أو ما يكون لهذه النية. لذلك مما ذكروه كذلك يقول بعضهم لوددت أن الفقهاء شغل نفسه بتعليم الناس مقاصدهم ونواياهم، خاصة في أمور العبادات والطاعات والأعمال التي يتقرب بها العباد إلى الله سبحانه وتعالى. نأتي إلى هذا الحديث العظيم إنما الأعمال بالنيات. ذكر بعض العلماء إنما تفيد الحصر بالاتفاق، وهي كذلك، فقول النبي صلى الله عليه وسلم إنما هي أداة حصر، أي إنما يعتد بالأعمال بالنيات، وبدون النيات لا يعتد أو يعتد بها. والأعمال الداخلة في هذا اللفظ أعمال القلوب بإجماع العلماء، لأنه لا يعتد إلا بما كان من القلب، ولا تكون صالحة ولا مقبولة عند الله ولا سببا لرفعة صاحبها وتكفير سيئاته ومغفرة ذنوبه ورفعة درجاته إلا أن تكون قائمة مبنية على النية الصحيحة وعلى النية الطيبة. هذا في أعمال القلوب. ولذلك النبي صلى الله عليه وسلم يقول إن الله لا ينظر إلى صوركم وأموالكم ولكن ينظر إلى قلوبكم وأعمالكم. فالله جل وعلا يريد قلوبنا ويريد أعمال قلوبنا. فانظر إلى ماذا في قلبك، انظري إلى ما في قلبك من أنواع النوايا والمقاصد والعزائم والحرص والحب وغير ذلك من أعمال القلوب. كذلك يدخل في قوله عليه الصلاة والسلام إنما الأعمال بالنيات الأعمال المباحة، فالأعمال المباحة بالنيات الصالحة تنقلب إلى عبادات وقربات، كما أن الأعمال المباحة بالنيات الفاسدة تنقلب إلى معاصي ومنكرات. كذلك أيضا أعمال الجوارح من أقوال وغير ذلك من أعمال الجوارح، هذه إن كانت طاعات لله جل وعلا فتقبل عند الله بسبب أنها طاعات وبسبب صلاح النية. فإن اعتقدت أعمال الجوارح صالحة، إن افتقدت هذه الأعمال النية الصالحة كانت أعمال منافقين. فإذا كانت الأعمال الصالحة مبنية على النية الصالحة كانت مقبولة عند الله سبحانه وتعالى. إنما الأعمال بالنيات، سمعتم أن المراد بالأعمال أو المراد بالأعمال وماذا تشمل هذه اللفظة الكريمة وإنما لكل امرئ ما نوى، دل اللفظ بأن الناس بحسب نواياهم، إن خيرا فخير وإن شرا فشر. فيا إخوة يا كرام ننظر إلى نياتنا. فهنا منا من يحتاج إلى شيء من الرجوع والتأمل في حاله وشأنه في عباداته وطاعاته. فالنية مشروطة في العبادات، إذ لا تصح العبادات إلا بالنية التي دعا الله جل وعلا العبد إلى أن يتصف بهذه النية. فالعبادات من أنواع الصلوات والصيام والزكاة وقراءة القرآن لا تقبل عند الله إلا إذا كانت نية العبد نية صالحة بمقتضى حكم الشريعة على هذه النية. فلننظر يا إخواني الكرام إلى نياتنا في أمر العبادات، وأنها سبب لتصفية العبادة من الشوائب والخبائث والأغراض السيئة. فالنية الصالحة سبب لتصفية العبادة من الرياء، وكذلك أيضا إلى جانب تصفيتها من الرياء سبب لتصفيتها من المفاخرة ومن المباهاة، وكذلك من أنواع كثيرة مما يشوب الأعمال والعبادات. فيا أحباب الكرام إن النية الصالحة رأس مالنا. فعندما تكون نيتك طيبة فأبشر، وعندما تكون صالحة فأبشر بالقبول عند الله، وعندما تكون حسنة فأبشر بحسن الأعمال. فهذا هو المطلوب من الناس، أن يحرصوا على تحقيق النية في أمر العبادات، بحيث لا يندفع إلى العبادة إلا أنه ناوي النية طيبة، لا رياء ولا مفاخرة ولا مباهاة ولا تصنع مما ذمت الشريعة هذه الأمور كلها. لذلك هو يبتعد عنها. فالنية حارسة لأمر العبادة، والنية كذلك تفرق بين عبادة وعبادة وبين عبادة وعادة. فالنية أمرها عظيم، ترفع من شأن صاحبها عند الله سبحانه وتعالى. قد يكون الإنسان ما عنده تلك الاستطاعة لكن عنده نية صالحة، فيبلغ بنيته ما لا يبلغه صاحب الاستطاعة وصاحب الجاه والمال. فأخلص العبادة لله حتى يكون الأمر عند الله عظيم. فبإخلاص العبادة بإصلاح النوايا
أن يقصد العبد وجه الله وأن يبتغي ما عنده سبحانه وتعالى، فإن ذلك هو أساس قبول الأعمال، أعمال القلوب وكذلك الأعمال الظاهرة، فلا قبول لها إلا أن تكون النية صالحة. هذا ما يتعلق في أمر النية في باب العبادات. وما أكثر الذين تكون عباداتهم يعني فيها شيء من النية التي تكون مخلوطة. ولذلك النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال في الحديث العظيم: أول من تسعر بهم النار ثلاثة، وذكر العالم والمجاهد في سبيل الله والمنفق في مرضاة الله. هؤلاء الثلاثة لما تحولت نواياهم إلى مقاصد، مع أنها أعمال صالحة عظيمة، لكنها تحولت إلى مقاصد لا ترضي الله جل وعلا، كان مآلهم، نسأل الله السلامة والعافية، أن تسعر بهم النار. الكلام حقيقة كلام طويل وكلام ذو شجون، لكن المطلوب إخواني الكرام إصلاح النية في باب المعاملات، وهذا أمر مهم. وكذلك هذا الأمر يغفل عنه كثير من الناس. والنبي صلى الله عليه وسلم يقول خصلتان، أو يقال أنه أثر ويقال أنه يعني حتى لا نكذب على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، لكن مما يقال خصلتان حرمهما الناس: الحسبة في الاكتساب والحسبة في النفقة. وابن الجوزي رحمه الله قال: من جمع المال بنية طيبة فجمعه أفضل من تركه بلا خلاف بين العلماء. فلهذا المعاملات بين الناس المطلوب أن تكون مبنية على النية الصالحة، وإلا حصل من الخراب ومن الفساد ما يحصل. من أخذ أموال الناس كما قال النبي صلى الله عليه وسلم، شوف بالنية، من أخذ أموال الناس يريد أداءها أدى الله عنه، ومن أخذها يريد إتلافها أتلفه الله. فهذا سبب فساد النية، وهذا الذي يقضي الله جل وعلا عنه ويسهل أمره ويفرج كربته بسبب صلاح نيته. هذا هو الفارق بين الصنفين. فلننظر كيف نتعامل مع الناس في باب التجارة، في باب الزراعة، في باب الإيجارات، في باب الذين يأتون بعمال ثم يكون في نيته أن يأكل ماله، أو أن لا يعطيه حقه، أو أن يعني يكون فيه نوع من الظلم. هذا ما هو شأنه عند الله سبحانه وتعالى. بل حتى في الأمور التي تكون بين الرجل وزوجته من الغش وعدم الإخلاص والصدق والنية السيئة التي تكون عند كثير من الناس، نسأل الله السلامة والعافية. فالمطلوب إخواني الكرام أن تكون النية في ذلك صالحة، وأن يكون العبد حريصا على أن يكون قريبا مما يقربه من الله سبحانه وتعالى. وكلام كما قلت كلام طويل، لكن ينبغي لنا أن نحرص. من كانت نيته طيبة فعمله الخير لا ينقطع بهذه النية، حتى إذا مات تستمر هذه النية. الأعمال الصالحة التي يعملها بالنية الصالحة ينوي الكلام الطيب، ينوي الفعل الطيب، ينوي الخير، وينال بذلك الدرجات. إذن يا إخواني، الملخص: إصلاح النية أمر سهل على من سهله الله عليه. نسأل الله أن يصلح نوايانا أجمعين. آمين يا رب. آمين. بارك الله فيك دكتور رضوان، الله يعطيك العافية على هذه الإشراقة الجميلة جدا في هذا الصباح. الله يكرمكم ويسعدكم ويجعل لنا ويخلص لنا النية والذرية والعمل، يصلح لنا النية والذرية والعمل. هذا من دعاء الصالحين، كانوا يدعون بذلك: اللهم أصلح لي النية والذرية والعمل. فإذا صلحت أمورنا في الدنيا والآخرة. اللهم احفظ بلادنا وبلاد المسلمين، ووفق ولاة أمرنا لما تحب وترضى، واحفظ رجال أمننا وجنودنا المرابطين، واكفنا شر الهموم والغموم يا رب العالمين. صلى الله على نبينا محمد وآله أجمعين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد. بارك الله فيكم دكتور رضوان، إن شاء الله نلتقيك في لقاءات أخرى قادمة. على خير إن شاء الله. بارك الله. حياكم الله. إذن كان معنا مستمعينا الأحبة فضيلة الشيخ الدكتور رضوان بن حسن الرضوان، الداعية والباحث الشرعي، متحدثا لنا في إشراقة عن إصلاح النية. إشراقة.